استنى شوية. هتشوفوا بلاوي النهارده. ولا أي اندهاش. وانا بتمرن افتكرت حاجه، ما تيجي نسال الناس ايه الرياكشن اللي بيعملوا في الجيم. يلا بينا، عايزك توريني الرياكشن اللي بتعمله وانت بتتمرن، او ايه الصوت. ماشي، لا هات وشه. بكرمش وش. ماشي تعالى صور، يلا انزل قرب لي على الرياكشن بتاعك. هو ده الرياكشن وهو بيتمرن. شوف الصوت. شكرا ليك يا كوتش. عايزك تورينا الرياكشن بتاعك وانت بتتمرن او الصوت اللي انت بتعمله. يلا شوفوا بلاوي النهارده. جاهزين؟ قرب بالكاميرا. وده الرياكشن. في صوت، تعال نشوف. مفيش. يلا بينا على اللي بعده. شكرا ليك يا وحش، عايش. هات رياكشنه، عايزين نشوف رياكشنك وانت بتتمرن. هو ده بس رياكشن، بص كله بساطه، مفيش اي حاجه فيه. في صوت برضه، يبقى الوزن خفيف. لا 25. يعني انت ده الرياكشن بتاعك الطبيعي. ده طبيعي. ماشي، مش ثبات انفعالي ولا حاجه. خش الرياكشن ده. هو بيضحك دلوقتي، بس هو هنشوف الرياكشن. قرب على وشه. في صوت ولا أي اندهاش. تعال نشوف اللي بعده. عايزين نشوف رياكشنك او الصوت اللي بتعمله وانت بتتمرن. يلا بينا، بحق الله. ماشي. استنى شوية. عايزك شويه يعمل الصوت. عايزك تبص للكاميرا وانت بتعمل. شوف اللي بعده، يلا بينا. حمو اللي بيطلع معانا كل فيديو لازم ننوعه برضه. عايزين نشوف رياكشنك او الصوت اللي بتعمله وانت بتتمرن. ماشي. زي ايه مثلا؟ ايه اللي زي ايه مثلا؟ رياكشنك اللي انت بتعمله وانت بتتمرن او الصوت اللي انت بتعمله. هو صوت عالي. اي حاجه انا عايز اشوفه. يلا بينا، هنزله تمرينه مخصوص عشان نشوف الرياكشن ونسمعه الصوت.